nous allons suivre ensemble, Ard Jdadi. C'est le titre de ce court-métrage. Oui, c'était... مازال الرجال في هاد البلاد يدافعوا عليها ونستقلوا ونعيشوا حرين ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله يا ربي لالا سمعتهم في الحومه يقولوا خاوه بالك تزيد تعاوديها هاد الهضره تموت هنا هاكي تسمعي فيا بالك روح روح شوفي شكون خاوه اسكت ما تجي تهضر هاد الهضره من اليوم ما تعرفني ما نعرفك هاك تسمع يا ربي شو ما شافيني صلاتك يا ربي Arrête un moment, arrête un moment, arrête.